عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده بقى جولة تانية في فرع سفرة في سيتي مول الهرم، يا رب تعجبكم ان شاء الله. هوريكم بقى الجاليري دي، هنا في حاجات حلوة جدا هوريها لكم. يلا بينا نشوف معانا ايه. شوف هنتفرجوا على ايه النهارده، وحاجات اشكال حلوة جدا. تمام، هنا اهو بصوا في طابلوهات حلوة جدا اهو. الطابلوهات دي حلوة جدا، انا خدت منها حلوة قوي اهو. الطابلو ده حلو قوي بكام؟ ب25 جنيه. 25 جنيه في اشكال حلوه قوي. بصوا الشكل ده، سوري، في اشكال حلوه جدا. ده ب25 جنيه. تمام. وفي برضو علقت المفاتيح دي اهي، حلوه جدا، بتتفتح كده ب17 جنيه ونص. ب17 جنيه ونص. تمام. في برضو علبه المناديل دي ب20 جنيه اهي، خشب برضو ب20 جنيه. في برضو دي ب30 جنيه. دي ب30 جنيه، انت بتعلق عليها كده وعاوز رب الفلك، حلوه جدا برضو. وفي شكل برضو العلبه دي الورد كده، الشكل ده ب20 جنيه. في الاحمر دوت، في الاحمر ده، وفي البراد دوت ب110. بالشكل ده وهنا بقى المفارش دي كده. ده مفرش وبيبقى معاه 2 للكومودينو وكده، صح ولا ده لوحده؟ لا، معانا 2. ده الجبلان اللي فيه الخرز. تمام. ده بكام اللي بيبقى الطعم ده بكام؟ ده 115. 115 3 قطع. القطعه الكبيره دي للتسريحه، والاثنين دول للكومودينو. تمام، حلوه جدا. في منه طبعا الوان. شويه ديت برضو في الموف ده اللي من غير ده سعر وده سعر ولا كله سعر واحد؟ حتى اللي فيه لا يعني ده فيه عادي نفس السعر 115 صح؟ 3 قطع زي ما قلنا ب115 جنيه. في اشكال تانية اللي هو الاسود؟ لا يعني حاجات غير التسريحه. في لي الترابيزات كده دول بس تسريحه بس بيجي لكم ترابيزات برضو. ده ايه ده؟ ده ده الايه، سفره يعني ولا ده ممكن ترابيزه برضو، يمشي ترابيزه ده بكام ده؟ 150. 150 جنيه. في برضو الالوان بتاعته كلها. تمام. ده ب150 جنيه والالوان بتاعته هي كلها. تمام. والفيل ده ب100 جنيه اهو. وده شكلها اهو على والطويل والدوت ده بتاع سفره او حاجه او بوفيه. بتاع سفره. ده بكام دوت؟ ده 150. 150. طب والطقم ده برضو ده طقم ايه؟ ده بتاعت خلوديات دي. يعني ده يتحط فين مثلا؟ ده ايه؟ مفرش برضو ترابيزه او ريسبشن وكده يعني. وده الكوشنز بتاعه اللي ممكن نحطه على الانتريه او حاجه. ده بكام دوت؟ ده ب30 وده يعني ده لوحده والاثنين لوحده. يعني ده المفرش ب30 والخداديتين بكام؟ ب30. 30 جنيه الاثنين مع بعض. بصوا شكلهم اهو. اشكال دي ولا في شكل تاني؟ لا ده شكل واحد. طب واللي بيتعلق دوت، الجبلان اللي بيتعلق ده اهو، ده اللي بيتعلق دوت كبير 190 150. ده 150. 150. والمطرز منه ب190. يعني دوت اللي من غير تطريز ب150، اللي بتطريز ب190 جنيه، صح كده؟ تمام. ودوت المج ده ب57 جنيه. حلو جدا. ماشي تمام. طقم التوابل ده بكام؟ ده دوار اهو. بكام طقم التوابل ده؟ 195. 195 جنيه بس استانلس في ازاز. تمام، حلو جدا. ده ما شاء الله ده اكبر كمان. ده بكام؟ ده ب190. ده اللي ب190 ده اكبر كمان من دوت. ده حلو جدا، ده ما شاء الله جميل جدا. وفي منه الوان برضه. في منه الوان. تمام. 190 المطرز الاكبر، حجم اكبر. وده ب150 جنيه. تمام. دي التورته، ده الستاند بتاع التورته ب92 جنيه معدن. في الحروف بقى المضيئه ديت ب60 جنيه.
الام والتي. الام والتي بس اللي موجودين حاليا. تمام، حلو جدا. في ديت اكريليك ولا؟ كده. دي حافظة التورته بالستاند بتاعها. ده بكام؟ دي 120. ب 120 جنيه يعني. تمام، 120 جنيه. دي ازاز. دي ب 223. 223 جنيه. دي بالستاند بتاعها بالغطا، بس دي ازاز بقى. تمام، وفي ازاز لوحده من غير، بس دي فوق ودي تحت، يعني دي الحركات دي تحت ودي فوق. بس دي ممكن تمشي تورته وفاكهه. ممكن نمشيها فاكهه او تورته. بس دي تورته بس. دي بكام؟ دي تورته بس. دي 120. دي 120. وده دي 130. دي 130. اللي تحت ب 130 واللي فوق ب 120 جنيه. تمام. والطقم الشاي دوت دي 249. 249 جنيه. في منه اشكال. في منه اشكال. تمام. في برضو ايه تاني؟ الشكل برضو ده. بصوا الاشكال دي على شكل بومه، بس فيها ست كده ب 25 جنيه. منها اشكال اهي. تمام، ثواني. بص ده 15 جنيه. والدوريه المدور ده ثواني كده معلش، دوت ب 15 جنيه. تمام. ده صورته ب 25 جنيه. وفي الاشكال كلها، وبيجي كل اسبوع اشكال كتير قوي منه. تمام، يعني ده اللي فاضل دلوقتي عامه. تمام. بص الكوشنز ده بقى اهو 45 زي الصور اللي احنا الواحده. يعني ما فيها كل حاجه كده زي ما هي منفوخه كده، ولا برضو فاضيه؟ لا فاضيه. بصوا زي دي القطعه ب 45 جنيه صح؟ الاشكال دي اهي. دي القطعه ب 45 جنيه. تمام. وبكام الكونكت فور دوت؟ ده خشب مش بلاستيك. الكونكت فور ده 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 ب 17 جنيه. 17 جنيه. ده الكونكت فور خشب ب 17 جنيه. طب والبتاع الكانديجار دوت؟ ده ده ب 195. 195 الكانديجار ده. ودي مع ايه؟ الاثنين مع بعض ولا دي لوحدها ودي لوحدها؟ طب دي ايه اللي جنبها؟ لا مع بعض ولا لوحدها؟ لا بصي دي صح، دي جنبها كده شكل جنبها. لا دي لوحدها ودي لوحدها. صح ولا ايه؟ طب امسحها لنا كده نتاكد. دي لوحدها ودي لوحدها. دي مناديل متهيألي. بص ده الكانديجار لوحده اهو. هي ممكن بتاعتها اتكسرت. دي كانديجار اهي ب 170 جنيه صح كده؟ تمام. لا 195. 195 جنيه. تمام اهو. وفي الصينيه الصغيره قوي دي. كام الصينيه ديت؟ دي خشب 137. 137 جنيه. تمام. في الاثنين دول مع بعض مدوره ومربعه. مع بعض الاثنين. كام؟ 137. 137. طب علبه الشاي دي ممكن توريني؟ انواع دي بتجيلي الشاي وكده. خشب برضه. بصوا متقسمه لاربع اجزاء اهي. بكام ديت؟ 140. 140 جنيه خشب. تمام، حلوه جدا برضه. وفي برضه الاناناسه المضيئه دي بكام برضه؟ ليه؟ الاناناسه المضيئه اللي جوه دي برضه اهي. دي الاناناسه المضيئه اللي جوه اللي دي ب 60 بتنور. ب 60 جنيه برضه مضيئه. تمام. وفي برضه طقم الشاي دوت ب 650 جنيه. في الاسود بس. اسود بس. في حاجه تانية زي كده. بص ده الاسود على حامل خشب ب 650 جنيه. تمام، 650 جنيه. وده بكام؟ ده نفس السعر. ده ممكن نحط تحتيه شمع عشان الحاجه اللي احنا حاطينها في البراد نفسه ما تبردش. والمجات بتاعته ما شاء الله كبيره مش صغيره. بص المج بتاعه مش صغير، مج يعني. تمام. بكام دوت؟ ده برضه 650. ده برضه 650 جنيه. وفي برضه ده بص العربيه بقى دي الديكورات ب 95 جنيه. دي عربيه ديكوريشن ب 95 جنيه.